صباح حبيبتي، صباح حبيبتي، صباح الخير يا سمراء، صباح البرتقال عليك والتفاح، صباح إن أتيت له يزد فوق الصباح صباح، فأنت صباحه اليومي حين يراك يشرب شايه المعتاد فوق سنابل القمح، ويغسل وجهه من ماء نهر قد بكيت عليه يوما ما، لأن الكحل في عينيك سال على خدودك قبل موعدنا قليلا، وأنت جمال هذا الورد حين تمسه يدك، وأكبر سلطة للحب حين أذوب في فمك، وأنت وضوء هذا الماء، صباح الخير يا سمراء. صباح الشعر والقصة، وأنت الشعر والقصة، ومكتبتي المليئة بالغرام وبالحكايات المثيرة، منذ أول ليلة حين التقينا صدفة في شارع المجذوب، كان قميصه متقطعا وله من الشعر المجعد ما له، ومن القذارة ما له، قد خفت منه ولم يكن غيري هناك، أمسكت ساعتها يدي وقلت خلصني، ومن يخلصني أنا من هذه العينين، من مس أصاب القلب فصرت مجذوبا كذلك. صباح الخير يا سمراء، صباح الخير يا سمراء، تعالي كي تقصي كل ما قد قيل في الأحباب لي، حروف الحب قد خلقت لتلقيها علي أنا، أنا وحدي، أنا سرب من الأضداد تجمعني فتاة جلدها جلدي، فتاة نبضها نبضي، فتاة تمسك لا شيء تجعله لنا أشياء. صباح الخير يا سمراء.